الرمان عشان ما اطولش عليكم بس، وحطيته في كيس، عملته وقطعته نصين وحطيته في كيس. اعمل ايه تاني بقى؟ هجيب كيس برضو كمان زي ده واروح حاطاه فيه كده كده، واجيب فانلة عندنا كده اربطه فيها او كيس مخدة اللي يريح كده، واحطه في الغسالة. انا ما عنديش غسالة اوتوماتيك عشان ما اكذبش عليكم، فاحطه في العصارة بتاع الغسالة النص او الحلة بتاع الغسالة اللي هي النص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم مطبخ قمر 14. بصوا حبايبي، عندك كمية رمان زي دي كده، هنعمل ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انا هوريكم بس الفكرة. اوكي، خايفة على ايدك تسود، ادهني ايدك شوية خل. بصوا بقى الاختراع بتاع احط الرمان في الغسالة ده، بان كان شكله كان بيحلم بالسبانخ، بالبامية المسقعة، او كان عايز ياخد تعسيلة كده وما عرفش. ايه الاختراعات دي يعني؟ ولا يمكن تصدقوا العيب في الغسالة، يمكن احنا عشان احنا ما عندناش غسالة اوتوماتيك، اللي عندنا نص، على قدنا، كل واحد على قده. العيشة بقى هنعمل ايه يعني؟ بنقول الحمد لله على كل حاجة. فسيبنا بقى نعمل بتاع الغسالة ونشوف. انا عملت الرمان بس، يعني انا حبيت اوريكم الافتكاسة بس، يعني ملهاش 30 لازمة. واللي بيقولك فصص البسلة رخلة، ايه الهبل ده؟ مالها ايدينا يعني، ما تساعدنا بكل حاجة، احنا بنتعب لبلادنا يعني، مش مشكلة يعني. اهم حاجة بقى عشان نسيبنا من بتاع الغسالة، احنا قلنا ايه؟ نعمل شوية بتاع الرمان اللي طلعوا من الافتكاسة يعني، عملناهم، وكنا بقى شوية كركريه وحطيناهم عليه، وقلنا نعملهم بقى عشان الضغط اللي طلع من بتاع الغسالة يعني وكده. فده كركريه على رمان على سكر، بدل الشويبسي بقى يعني، او حاجة للضغط يعني، عشان الضغط العالي يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. رمان على كركريه اه، افتكاسة بتاع الغسالة. يلا متنسونوش في اللايك بقى وروقوا دمكم بقى، وسيبكم العكنانة يعني، وسيبكم بتاع الغسالة بقى لما هو ينام ويصحى بقى.